مساكم الله بالخير جميعا، رجعنا معكم بحلقة جديدة من برنامج مع الناس. حلقتنا اليوم بإذن الله راح نستضيف فيهم مجموعة من الأشخاص، وبإذن الله راح نسألهم مجموعة من الأسئلة، من بينها منو أكثر 3 دول عربية تحبونها، وغيرها من الأسئلة الثانية. لا نكثر بالكلام، خلونا نروح ونبتدي حلقة اليوم. أكثر 3 دول عربية تحبها؟ أكيد الكويت أول شيء. حلو. والسعودية طبعا. ممتاز. وقطر. الكويت والسعودية وقطر كلهم قراب من بعض. زين، ليش اخترت هالثلاث دول؟ في وايد دول. الكويت أكيد يعني بدون يعني ما يحتاج. السعودية طبعا هم أهلنا يعني. وقطر يعني شعبها طيب صراحة. بالنسبة لك أكثر 3 دول عربية تحبها؟ والله نفس ما قال صاحبي، الكويت والسعودية وقطر. ليش؟ أكثر دول يعني خليج يعني خليج واحد، إخوان وعيال عم. اللي جمعنا ومعاش اللي يفرق، غنيها وسمعنا. منو أكثر 3 دول عربية تحبها؟ الكويت والسعودية ومصر. الكويت والسعودية ومصر. ليش اخترت هالثلاث دول؟ السعودية خوالي وكمناظر وكشعب جميلة. عندك الكويت ومصر. مصر سياحيا، الكويت ديرتي. السعودية طبعا، البحرين، حبايبنا العمان. السعودية والبحرين والعمان. ليش اخترت هالثلاث دول؟ وانا صغير سافرت لهالثلاث دول، حبيبة يعني تنحب امانة. أكثر 3 دول عربية تحبها؟ السعودية وقطر والمغرب. شنو سبب اختيارك حق 3 دول؟ ويا والله أهلنا حبايبنا السعودية، وقطر يعني الشعب مكسورا بالباقي. شعب ارتاح له، ولما اروح يعني دولتهم جميله ومطارهم غير، فتح النفس. والمغرب والله طبيعتها واجواءها حلوه يعني. منو أكثر 3 دول عربية تحبها؟ الكويت والسعودية ومصر. ممتاز، أنت اخترت الكويت والسعودية ومصر. ليش اخترت هالثلاث دول؟ في وايد دول عربية. أنا أقول لك الكويت ديرتي، السعودية بلد الحرمين، ومصر أحب شعبهم. أكثر 3 دول عربية تحبها شنو هي؟ الكويت والإمارات ومصر. الكويت والإمارات ومصر. مصر ليش؟ لأن بلدك؟ لا مو عشان بلدي، مصر معروف أم الدنيا. حلو، ممتاز. زين، ليش اخترت الكويت والإمارات؟ الكويت أهل ديرة خير ومحترمين، صار لي 15 سنة محترمين ما شاء الله. وأدب وذوق وما. الإمارات؟ والإمارات والله مريت عليها ناس محترمة برضه هيك حيل. منو أكثر 3 دول عربية تحبها؟ السعودية. حلو. والإمارات. أوكي. وقطر. السعودية والإمارات وقطر، طبعا كلهم أهل. ليش اخترت هالثلاث دول؟ عادات وتقاليد يعني نفسنا. أكثر 3 دول عربية تحبها؟ نفس السعودية، قطر، الإمارات. السعودية وقطر والإمارات، نفس صاحبك. زين، ليش اخترت هالثلاث دول؟ نفس العادات والتقاليد، نفس على قولتهم نفس اللبس زي الوطني. قراب من بعض. قراب من بعض. أكثر 3 دول عربية تحبها؟ الكويت، الإمارات، عندك قطر. الكويت والإمارات وقطر. ليش اخترت هالثلاث دول؟ والله شوف، لأن صراحة أنا أكثر دول رايح لهم. أنا صح إني عايش في الكويت، بس رايح الإمارات ورايح قطر أكثر شيء والله. عرفنا باسمك. الله يحييك، معك حسين جابر اليامي. والنعم والله. راكان حسين اليامي. من وين؟ من الخبر. أنت بعد؟ من الخبر. والنعم والله، بأهل السعودية وأهل الخبر. حبيبي، منو أكثر 3 دول عربية تحبها؟ والله في المقام الأول صراحة دولتي السعودية طبعا. حلو. بعدها الكويت، دولة ثانية الكويت، والثالثة أم الدنيا مصر. دقيقة، أنت الثانية اخترت الكويت، هل مجاملة لأنك بالكويت؟ لا والله لا، بالعكس حبايبنا أرحامنا وأهلنا هنا في الكويت، بالعكس. بالنسبة لك أكثر 3 دول عربية تحبها؟ أكثر 3 دول طبعا في المقام الأول السعودية. حلو. والثانية الكويت. بعد طبعا. والثالثة قطر. في وايد دول عربية، ليش اخترت هالثلاث دول؟ قطر والكويت نفسنا، قراب لنا ونفسنا تقريبا. الكويت. حلو. البحرين. زين. عمان. انت اخترت الكويت وبحرين وعمان، شنو السبب؟ السبب ان لهجة الكويت اغلب الناس يقدرون يتقنونها، وعمان عندك اهل نزوة وصحار لهجتهم وايد حلوة، والبحرين بعد معروفة يعني لهجتها وايد حلوة. منو أكثر 3 دول عربية تحبها؟ لبنان. حلو. مصر. أوكي. وسوريا. لبنان ومصر وسوريا، ليش اخترت هالثلاث دول؟ شوف، مصر أم الدنيا. حلو. والشام أهلها طيبين والتجار شاطرين. صحيح.
ولبنان يعني طبيعة بحر، في مطاعم كافيهات. الإماراتية والسعودية والكويتية. الكويتية ممتاز. الإماراتية والسعودية والكويتية كلهم قراب من بعض، ليش اخترت هالثلاث لهجات؟ لأن كلامهم كذا يعني طريقة كلامهم سلسة وتعجبني. منو أكثر ثلاث دول عربية تحبها؟ السعودية، اليمن، البحرين. السعودية، لبنان، والأردن. طبعا اليمن ما يحتاج. السعودية حالنا. البحرين. ليش اخترت هالثلاث دول؟ شوف، اليمن صاحبي يمني والوالدة يمنية، والسعودية حبيبة القلب، والبحرين أقرب دولة للسفر. السبب السعودية أول شيء أهلنا وربعنا. لبنان أنا خلصت دراسة هناك، دكتوراه بلبنان. والأردن على أساس طبيعة، الله يطول لي عمرك، فالطبيعة هناك والخضار والجمال. عقولتهم أن الناس هناك ونعم فيهم الأمانة، ريجي اللي بالأردن، النشامة. أول شيء اليمن، صاحبنا يمني، اليمن على راسنا من فوق. والسعودية معاهم، اي يحبها بعدهم. والبحرين قريبة، زرقاء سريع ساعتين. انتوا مختارين على القرب ولا على ان الشعب جميل؟ في البداية عرفنا باسمك. الله يعطيكم العافية وشكرا لكم وشكرا لدولة الكويت. حقيقة أخوكم عوض بن صليم القحطاني، كاتب وإعلامي، تشرفنا فيكم. من وين؟ المملكة العربية السعودية. منو أكثر ثلاث دول عربية تحبها؟ بلا شك وطني الحبيب أول شيء. حقيقة أنا أسميها دول الخليج كاملة كدولة واحدة، الفروع 6 والأصل 1، فكل دولة تمتاز. عندك يعني أرض الكينانة ذكرت في القرآن، عندك أرض الشام موحدة، دول الخليج واليمن والشام يعني بما فيهم مصر يعني. أكثر ثلاث لهجات عربية تحبها؟ هم السعودية. حلو. الكويت طبعا. زين. نمبر 1 الكويت. لبنان. أكثر ثلاث لهجات عربية تحبها؟ المغربية أكيد. أنت قلت أكيد في شيء مميز تشوفه. يعني حلوة. غيرها. الكويتية طبعا. الكويتية وآخر واحدة. اليمنية. اخترت المغربية والكويتية واليمنية، هل تشوف فعلا هاللهجات مميزة تدش القلب؟ المغربية حلوة يعني، والكويتية لهجتنا يعني، وطبعا أكيد يعني، واليمن اللغة العربية يعني لما تسمعها ففيها اللكنة العربية الأصلية يعني. تحبها؟ أكيد. اللبنانية والسورية والأردنية كلامهم شوي حلو يعني. أكثر ثلاث لهجات عربية تحبها؟ المغرب ومصر والسعودية. تشوف اللهجات هذه فيها شيء مميز؟ المغرب انها عربي على شوي غير، مصر حلوة لهجات بصراحة، وهم السعودية بعد. أكثر ثلاث لهجات عربية تحبها؟ طبعا البحرين، مصر. اوكي. حبايبنا أهل مصر. ثالثة طال عمرك السعودية. لبنان والمغرب. اوكي. السعودية. لاحظت أكثر من مرة اخترت المغرب، ليش؟ والله دولة أحبها يعني وأروح لها واجد، ولبنان أحب لهجتهم يعني، لكتة وبرني وشو شوفها حلو كما شو. شنو أكثر ثلاث لهجات عربية تحبها؟ السعودية. حلو. والمصرية والمغربية. أكثر ثلاث لهجات عربية تحبها؟ أحسن لهجة عربية المصرية أول شيء. المصرية أول معروف. الكويت حلوة، لهجتها حلوة. اللهجة الكويتية؟ أكيد ولا قاعد جامل؟ لا والله ولا أمي زي ما أكلمك، أنا 15 سنة بالكويت. السعودية برضه لهجتها حلوة. اللهجة السعودية. أوكي. والكويتية. زين. واللبنانية. لبنانية. اي. أنا قاعد أشوف في توافق مو طبيعي بينكم، شنو السبب إنها قاعد؟ اللهجة اللبنانية حلوة، غريبة شوي يعني. أكثر ثلاث لهجات عربية تحبها؟ تبي الصدق يعني؟ شوف اللهجة الكويتية حلوة صراحة. أوكي. والله العظيم صحيح، لهجة مميزة يعني. ثانية خلنا نقول لبنانية. لبنانية. يا أخي تحس انها في شيء يميزها؟ كلاس، تحس انها دلع. صح. المصرية؟ اي المصرية بعد ممتازة صراحة. أول شيء طبعا اللهجة الكويتية مميزة صراحة. ليش؟ مميزة ومن صغرنا يعني كمسلسلات، وعرفت هذه الأولى. الثانية البحرينية، والثالثة المصرية طبعا. أكثر ثلاث لهجات عربية تحبها؟ عندك الآن المملكة العربية السعودية كاملة، عندك الخليج أيضا، الكويت لهجة جميلة، مدمج ما بين الشام وبين الخليج العراقي، تعجبني لهجتهم. عمان والبحرين والإمارات. أكثر ثلاث لهجات عربية تحبها؟ سورية. حلو. اللبنانية والمصرية. شنو تشوفه يميز هاللهجات؟ شوف السورية يعني سهلة، نفس أردنية، لبنانية. مصرية تحسها نفس شعبي كذي، أحب اللهجات الشعبية. الإماراتية والسعودية والكويتية. ممتاز. الإماراتية والسعودية والكويتية
كلهم قراب من بعض، ليش اخترت هالثلاث لهجات؟ لأن كلامهم كذا يعني طريقة كلامهم سلسة وتعجبني.